تدري شوكت انساك يلي انت مني؟ نعم. انت تسمع بايران حاكمها سني. تدري شوكت انساك يا حلو العيون؟ اها. لما النخل يا هواي يطلع ابو ليمون. الله، حبيت حبيت. عيدها عيدها. هذا ليمون على التمر. اي مهجن. اي. تدري شوكت انساك يا حلو العيون؟ اها. لما النخل يا هواي يطلع بليمون. زين، تدري شوكت انساك وانسى احلى الايام؟ نعم. من تسمع ان ابليس معتنق الاسنان. تدري شوكت انساك واقول لك انسى؟ انسى. لما العروبة تقوم تحكم فرنسا. انا اول وياك، انا وياك نهاية الشهر هذا محبوسين. اخ يا ربي. تدري شوكت انساك يا اغلى ناسي؟ نعم. لما ضميري يصير عند الكراسي. يا سلام. تدري شوكت انساك يا حلوة الاوصاف؟ شوكت؟ لما العروبة تصير، لما العرب يحجون لامريكا ما نخاف. اوه، تدري شوكت انساك يا كل ضوى العين؟ اي. من يفرح الخريج ويلاقي تعيين. تدري شوكت انساك واصير جاحد؟ جاحد؟ ايه. لما العروبة تصير قايدها واحد. تدري شوكت انساك واربطها الجتاف؟ انت جبتها كلها سياسية، فانا راح والله هيك اروح وياك. خذاني الواهس، يعني مو بيدي والله. إيه، يعني تدري إيه. تدري شوكت انساك واربطها الجتاف؟ من مجلس النواب ينسون الخلاف. يا سلام. إيه. هذا يا ابو صلاح، ما ذنش تحكين على مجلس النواب. يقول تدري شوكت انساك يا اغلى انسان؟ لما الحكومة تصير ما تتبع ايران. زين، تدري شوكت انساك وانسى القضية؟ ايه. ندخل الكويت بس على الهوية. هاي من سابع المستحيلات. تدري شوكت انساك يا سيد البيض؟ اها. لما الطيور تصير تولد ولا تبيض. تدري شوكت انساك واكتب لك نسيت؟ ايه. من كل عراقي يصير سيارة لو بيت. يا سلام. تدري شوكت انساك يا اغلى غالي؟ اها. صدقني قبل انساك انا انسى حالي. تدري شوكت انساك وتغير يجوز؟ نعم. من الشعب يرتاح ويفارق العوز. تدري شوكت انساك يا غض الانهاد؟ لما الرضيع يصير ينطق بالمهاد. الله الله. تدري شوكت انساك يلي انت كل شيء؟ كل شيء. تدري شوكت انساك يا كل شو كلاشي؟ يا سلام. من تسمع الصحراء طبقوها كاشي. يا سلام. تدري شوكت انساك يا البية ساكن؟ اها. من تسمع ام كلثوم تغني الاماكن. زين، تدري شوكت انساك يا اللي انت اني؟ اني. من تسمع الانوار تعرض اغاني. يا سلام. هاي مستحيلة.